بسم الله الرحمن الرحيم. النهارده هنتكلم على صيانه موتور الغساله الفول اوتوماتيك كجزء اول، ولينا الجزء الاولاني ده هنستخدم فيه قياسات عشان نعرف السرعه البطيئه والسرعه العاليه. الغساله الفول اوتوماتيك ليها موتور، الموتور زي الموتور اللي قدامي دوت، وليه روزيتا. في روزيتا بتبقى 5 اطراف، وفي روزيتا 6 اطراف، وفي روزيتا 7 اطراف. اهم حاجه عندي ان انا اميز السرعه البطيئه من السرعه العاليه. السرعه البطيئه ديت بتكون بين يعني من 300 الى 450 لفه في الدقيقه، دي بنقول عليها السرعه البطيئه. والسرعه البطيئه دي بستخدمها في المحرك اللي قدامي دوت في عمليه الغسيل والشطف. يعني الغساله وهي شغاله بتغسل وبتشطف، مش مره واحده، كذا مره. وفي الحاله دي الموتور بيدور مره يمين ومره شمال. بعد كده الموتور بيشتغل في اتجاه واحد بس، ودي بنقول عليها سرعه العصر. وبتكون سرعه الموتور في هذه الحاله 3000 لفه في الدقيقه. طبعا هي ما بتوصلش 3000 لفه في الدقيقه، بتبقى بين 2800 الى 3000، يعني ممكن تكون 2850. يعني من 2800 ما بتوصلش ل 3000 لفه في الدقيقه، ودي بنقول عليها سرعه العصر. يبقى اذا في مرحلتين، مرحله الموتور بيشتغل بطيء والموتور بيشتغل سريع. اما بيشتغل بطيء بتبقى سرعه الموتور بين 300 الى 450 لفه في الدقيقه. اما بيشتغل سريع بتبقى سرعه الموتور 2800 الى 3000 لفه في الدقيقه. اهم حاجه في الموتور اللي قدامي دوت، الموتور طبعا قلنا يعني تكرار للكلام دوت، بتبقى فيه عندي موتورات او مواتير، بتبقى فيه سرعه في روزيتات بتاعت موتور، بتبقى فيه 5 طرف وفي 6 طرف وفي 7 طرف. يعني معنى الكلام ان في مواتير بتبقى عندي 5 اطراف وفي 6 اطراف وفي 7 اطراف. اهم حاجه خلي بالي ان انا الاطراف ديت انا حاططها على الروزيتا، لان انا طلعت الموتور من الغساله في الاوتوماتيك وهجربه بره وبعدين ارجع اركبه تاني. لان اللي بيشتغل بطيء وسريع، ايه اللي بيخليه يشتغل بطيء وسريع؟ بتبقى الغساله فيها تايمر وبرنامج غسيل، بظبط التايمر وبعد كده بشغل. اما بيشتغل اول بطيء اللي هي الشطف، اللي هي غسيل وشطف، وبعد كده بيشتغل اخر حاجه اللي هي العصر. واتكلمنا عن السرعه دي بتبقى ايه والسرعه دي ايه. طيب انا عشان اوصل الموتور ده ويشتغل معايا صح بعد ما اطلعه من الغساله، اذا انا اشتبهت ان الموتور يكون محروق، او لان الموتور ده يعتبر كانه موتورين في موتور، يعني انا اما الموتور ده اتلف كانه موتورين في موتور واحد. الموتور الاولاني قلنا سرعته اللي هي بتاع الغسيل والشطف بين 300 لفه الى 450 لفه، يبقى دي ايه؟ دي غسيل وشطف. بعد كده بيجي اخر برنامج اللي هو برنامج العصر، اللي الموتور بيوصل فيه ل 2800 بين 2800 ل 3000 لفه في الدقيقه. لازم اميز الاطراف اللي خارجه عندي بتاع السرعه البطيئه والسرعه العاليه، لان انت لو غلطت هتحرق الموتور او الغساله عندك هتبقى هتدخل نفسك في مشكله. اهم حاجه الاطراف اللي عندي ديت انا حاططهم في روزيتا، يعني الاطراف دي اصلا هي والمكثف، يعني ال5 اطراف دول هو المكثف بيخشوا على التايمر، الغساله، والتايمر هو اللي بيقوم بالعمليه ديت، بيشتغل مره بطيء وبعد كده في حالة ما يكون بطيء بيشتغل يمين وبعد كده ستوب شمال، او يمين ستوب شمال، او شمال ستوب يمين، اللي هي بنقول عليها الشطف. وبعد كده اخر برنامج اللي هو برنامج العصر. ال5 اطراف دول لازم اعرف انهي اطراف للسرعه العاليه وانهي اطراف للسرعه البطيئه، عشان انا لما اجي اوصله في التايمر لو عملت العكس هتبقى مشكله في الغساله البرنامج كده هتلخبطه. يبقى لازم اعرف. طب انا هعرف ازاي؟ الروزيتا اللي قدامي دي بتاع موتور غساله فول اوتوماتيك. طبعا ده قلنا قبل كده الروزيتا دي 5 طرف، في منها انواع 6 اطراف وفي منها 7 اطراف. ال6 اطراف هنا لازم اتاكد ابص لهم كويس قوي. في عندي 3 اطراف بلون ولونين بطرف ولونين، يعني ال3 سود و2 بيض. ال3 السود دول بسرعه، وال2 البيض دول بسرعه ثانيه. ال3 السود دول لسرعه ودول بسرعه. ال3 السود دول منهم فيهم طرف نورمال، وكلمه نورمال يعني مشترك بين السرعه البطيئه والسرعه العاليه.
والطرف النورمال ده، واحد يقول لي طب انت عرفت النورمال منين؟ اما اجي ابص كده للفيشه او للروزيتا، هتلاقي فردتين فوق بعض سود، والطرف الاسود ده لوحده. بالبداهه كده يبقى ده الطرف الايه؟ النورمال. انا بقول عليه طرف مشترك، لان الطرف المشترك ده في منتهى الخطوره. هستخدمه في تشغيل المحرك في السريع وفي البطيء. امسك بعد كده عايز اعرف، في عندي في السريع وفي البطيء بيبقى في عندي حاجه اسمها ملفات تشغيل وملفات تقويم. بمعنى ايه؟ بص كده لصباعي، بص كده، ده اقول عليه النورمال، زي المثلث بالظبط، مثلث ده النورمال. كده ملفات التشغيل، او مثلا كده ده تشغيل، ده التقويم. دول الملفات التشغيل والتقويم. يبقى انا اقيس المقاومه بين ملفات التشغيل وبين ملفات التقويم وبين التقويم والتشغيل. يبقى انا هعمل كام قياس؟ 3 قياسات. هقيس المقاومه في التشغيل وفي التقويم وبين التقويم والتشغيل. هستخدم القياسات دول في السرعه البطيئه وفي السرعه العاليه. في السرعه البطيئه خدها ملحوظه مني، ان دايما عدد الملفات او اللف او الملفات اللي بتشتغل في التشغيل او التقويم بتتلف بسلك، يعني ملفات التشغيل وملفات التقويم بتلف عدد لفات التقويم قد التشغيل. طالما التقويم قد التشغيل ونفس القطر، يبقى المقاومه هنا هي المقاومه هنا، يبقى ده البطيء. طب نجرب كده ونشوف. انا حددت الطرف النورمال اللي هو قدامي، اللي انا اديته عقده ده، وعندي فيه طرفين هنا، ده التشغيل. طب ودول التقويم. هنبتدي، ده السريع ده البطيء. همسك النورمال، هستخدم جهاز الافوميتر، هقيس بين النورمال وبين اي طرف من الاثنين دول. لو لقيت المقاومتين متساويتين يبقى ده البطيء. في عندي هنا كده في البطيء واحد 61 اوم، مظبوط. اجي في الناحيه الثانيه كده، الطرف الثاني بتاع التقويم، ادي 61 اوم. وبرضو الطرف الثاني واحد 61 اوم او 62 اوم. يبقى معنى كده ايه؟ اني ادي عند الطرف النورمال المقاومه هنا قد المقاومه هنا، لان عدد الملفات هنا قد عدد الملفات هنا. ودايما اما بنيجي بنلف الموتور ده بالذات في البطيء بيبقى عدد الملفات في التقويم زي التشغيل بالظبط. يبقى افهم من كده ان الطرفين البيض دول هم بتوع البطيء، اللي هي سرعته بين 300 الى 350 لفه في الدقيقه. طب نيجي نشوف السريع. طب نيجي نشوف المقاومه بين التشغيل والتقويم في الابيض برضه. هلاقيها في حدود 72 اوم. خلي بالك الارقام دي تسجلها عندك. يبقى انا ملفات التشغيل لقيتها 62 اوم، التقويم 62 اوم، اللي هي بينها وبين النورمال، يعني النورمال والتشغيل ونورمال والتقويم. طب بين التشغيل والتقويم لقيتها 73 اوم. كده انا خلصت من قياس السرعه البطيئه. امسك السرعه العاليه. السرعه العاليه كام؟ 12 اوم. كام؟ 12 اوم. ده تشغيل. ناخد الطرف اللي جنبه اللي هو يعتبر التقويم. كام؟ 26 اوم. في حاجه بقى هنا بقى، خلي بالك بقى في السرعه العاليه بقى.
هاجي اعمل المثلث اللي انا بعمله ده النورمال، التشغيل التقويم، اتلاقيت في التشغيل 12 اوم وفي التقويم 26 اوم. يبقى اذا المقاومه في ملفات التقويم اكبر من التشغيل. عشان كده هنقول على دوت المحرك في الحاله ديت اللي هم الثلاثه السود دول بتوع السرعه العاليه والاثنين دول بتوع السرعه البطيئه، عشان هستخدم الكلام دوت لما اجي اشغل الموتور. اخر حاجه المكثف بيخش في الدايره. اما اجي اوصله المكثف بيخش في الدايره، بيتوصل المكثف مع ملفات التقويم. يعني المكثف ده بيعمل ايه؟ المكثف ده بيخش في البطيء وبيخش في السريع. الله، امال انت هوصله ازاي؟ ده انا هوصله دلوقتي عشان اجربه بره الغساله. يعني انا شغاله بره الغساله، لكن هو بيخش في الدايره عن طريق التايمر، بيخش في السريع وبيخش في بالبطيء، بيخش مع انهي ملفات؟ بيخش مع ملفات التقويم بالتوالي. طب والتشغيل بتوصل بالتوازي مع المنبع. في الحاله دي لازم اغير بقى، طالما هقيس المكثف يبقى لازم اغير. اجيب على الميكرو فرد واشيل الجاكين دول، هتلاقي كلمه سي يعني كوندنسر، احط الكومن والكوندنسر اهو ادي فردتين، ونيجي نقيس المكثف عشان نقيس سعته. المكثف في الحاله دي 15 ميكرو فرد، 15 ميكرو فرد. وخلي بالك وانت بتقيس المكثف تلاقي كلمه سي يعني كوندنسر بينها الكومن وبين الطرف الثاني. في الحاله ديت يبقى انا قست عشان اعرفه اذا كان المكثف شغال او مش شغال. لانه مش شغال الموتور مش هيشتغل. طب واحد يقول لي طب لو كان ضعيف الموتور هيشتغل لو فيه بدون حمل، لكن لما تيجي تحمل الغساله وتحط الغسيل الموتور مش هيشتغل لان المكثف ضعيف. يعني لو 12 ميكرو فرد او 10 ميكرو فرد الموتور مش هيشتغل، المكثف مش هيشتغل، لكن يحتاج ان انا اغيره. كده عرفنا نورمال، تشغيل تقويم، تشغيل تقويم. الفيديو اللي جاي ان شاء الله هنوصل السرعه البطيئه والسرعه العاليه. ما تنساش دايما انه تشتركوا في القناه عشان يكون تدعيم لنا ان شاء الله. اشكركم والسلام عليكم ورحمه الله.